زي بس يلا اوعى ايدك اوعى ايدك سايق عليك النبي ما تعملي لهم حاجه وعايز الجلاله اللي هيلمسه لطحه يا اختي مش انا غاليه عليكي زي ما بتقولي طبعا دي بنت ليل جايه تدور عليا ورحمه الحاج احمد ما تعملي لهم حاجه يا حبيبتي انا ما عملتش حاجه لحد هم اللي تهجموا علينا في حتتنا والواد اللي ورايا ده قال لي ادبه كمان انتوا اللي تهجمتوا علينا احنا كنا جايين نسال على الست لو كنتوا اتكلمتوا معانا بالاصول كنت عرفت احنا جايين ليه ايوه احنا كنا جايين عشان خاطر امي لحقنا نعمل حاجه ولا نقول حاجه ده انتوا كان لكم بتتلككوا عشان تتخانقوا هو انت تاني برضو قصر الشر والله هجيب كرشك انت والبنت اللي معاك البلطيه دي امشي بنت ارجع ورا يا بنت حقك عليا معاش ولا كان اللي زعل في توتنا بس هو اللي ما يعرفك يجهلك انا بنت المعلم صبر ابو شديد في توت الجماليه اهلا وسهلا يا غاليه وده حسن الجبالي ابن المعلم احمد الجبالي الله يرحمه ابن مين يا نهار اسود ومنيل مش تقولوا كده من بدري استغفر الله العظيم يا رب يا عم حسن حقك عليا يا عم حسن يا خبر اسوح اجدع راجل شافتك يا دنيا اجدع راجل علمنا الجدعانه والكرم والفتوانه ده سيد الرجاله النبي حسن ما تزعل مني انت فوق راس اخويا حقك عليا بقى خلاص خلاص يا معلم الغلط مردود وكتر خيرك انت عارفه تبقي فتوه وتحمي الست احباب انت ست جدعه بقى كده يا روح عمتك تغيبي عني المده دي كلها معلش بقى يا عمتي غصب عني والله ستي محرجه عليا اجيلك اللي هي عامله ايه دلوقتي الوجع اللي بيجي لها في راسها العيان عرف يداوي لا والله يا عمتي لسه دي حتى ساعات بتعيط منه الهي يشفيكي يما بحق جه النبي واهل بيته انا لو رحت المولد النهارده هداله الا قوليلي هي قالت لك ايه لما انا مشيت ما قالتش حاجه هي بس قعدت تعيط شويه والنبي انا محتاسه مش عارفه ارضيها ولا ارضي فضل ده انا حوستي حوسه اسره انت جايه منين هو انت يا بنت عايزه حاجه لا انا بس كنت عايزه احكي لك حاجه صغيره قد كده بس تديني الامان الاول وتوعديني انك ولا تزعلي مني ولا تزعليني ماشي ده انا بقى يا اختي اقعد هنا واسمعك اديتك الامان ولا هزعل منك ولا هزعلك ده انت بنتي اللي بطني ما شالتهاش وبعدين يا بنت انت ليكي حد تاني غير يسمعك قولي لي يا بنت هو اسمه ايه ابن مين ده هو يا بنت يكون ضحك عليكي ضحك عليا ايه بس يا عمتي ده انا حيلا بشوفه كل فين وفين طب قولي يلا يا بنت انت مكسوفه يا بنت قولي اسمه عبده اللبان